ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. الآية 125 في سورة النساء. هنا وصفة ربانية بتعرفنا أحسن طريقة لفعل أي شيء والوصول لأي شيء في الدنيا، وبيقول ومن أحسن دينا، يعني أفضل طريقة، أحسن طريقة. إيه هي؟ من أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا. دول الشرطين اللي لما تحققهم هتعرف توصل بنجاح للشيء، إنك تسلم وجهك لله وهو محسن، واتباع ملة إبراهيم حنيفة. إيه اتباع ملة إبراهيم حنيفة؟ الأول إبراهيم كان ليه طريقة، عليه السلام كان ليه طريقة في الوصول لأي شيء. إحنا طبعا كأطفال بنبقى مولودين في مجتمع بنتغذى منه بأفكار ومعتقدات كتير جدا جدا، وحاجات بتبقى راسخة جوه نفسيتنا سنين طويلة. ثم لما بنيجي بعد كده ندخل في أي شيء جديد، جواز، أي موضوع، صحة، أي موضوع في الحياة، نيجي ندخل فيه على طول وأسهل للعقل يستخدم المعتقدات والأفكار اللي راسخة فيه. سيدنا إبراهيم بقى ما كانش بيعمل كده، كان بيجيب كل ما يخص أي موضوع هو عقله طرحه عليه، أو أي شيء عايز يعمله، أي فكرة، أي معتقد، أي كلام جايله من أي حد حتى أقرب الأقربين، بيجنبه على جنب خالص ويبتدي يفكر كأنه إنسان لسه نازل الأرض. حنيفة، حنيفة يعني اللي هو منه ربنا على طول، ويسأل ربنا سؤال: يا رب هو الشيء ده يتعمل إزاي؟ دلني يا رب، عرفني يا رب، فيقوم ربنا يدله. ده معناه ايه؟ ده معناه ان المعلومات اللي احنا واصلين لها والافكار المغروسه جوانا، او المعلومات اللي في الكتب، او حد فهمنا، او مدرسين، او ابحاث، او غلط، لا مش غلط، بس لازم اضيف ليهم المعلومه الاصليه. اجيبها منين المعلومه الاصليه؟ كل شيء في الكون ليه معنى الهي، معنى أصلي، معنى صمدي، من كلمة الصمد. الصمد هو الأصلي الثابت اللي مهما تمر الزمان والسنين عليه هو ثابت. فالله سبحانه وتعالى من أسماء الصمد، وكل شيء وكل معنى ربنا سبحانه وتعالى وجده في الكون ليه معنى صمدي، ليه معنى أصلي، ليه معنى خام بتاع ربنا. الناس بقى تفهمه صح، تفهمه غلط، تبدل، تغير، ده عادي، دي من طبيعة الدنيا، لكن ده ما يمنعش ان في معنى دايما إلهي للشيء، ومعنى إلهي وطريقة إلهية لعمل أي شيء. فربنا هنا سبحانه وتعالى بيدلنا وبيقول لنا ومن أحسن دينا، أفضل طريقة إنك توصل لأي شيء في الدنيا إنك تسلم وجهك لله. في معلومات عن الاشياء، وفي حاجات اكتسبناها من هنا ومن هنا، كل ده جميل وعلى عيننا وعلى راسنا، بس لازم يبقى في الاول وفي الاخر ودائما المعنى الالهي. اسلم له، اسلم له، اسال ربنا، وما اخدش حاجه على انها هي دي وبس. في ناس بتتعامل مع الموضوع ده في حاجات كتير، مثلا رأي الأطباء والأبحاث العلمية في مرض معين أو في حالة معينة، وياخدوها مقدسة. الاقي حد مثلا دخل في حاله صحيه وحشه جدا، فاساله انت عامل ايه واخبارك ايه؟ يقول لي الدكتور قال لي نسبه الشفاء منتهيه، انت مش عارف الموضوع كده خلاص بقى مزمن. فانا بالفطره كده بنبهر، ليه دكتور يعتبر نفسه هو الحد الاقصى للشيء والمعلومه؟ طب ما تدي امل للمريض، العلم بيتطور والدنيا بتتطور، ليه تقول رايك كده؟ سبحان الله. والمشكله بقى في الايه؟ في الناس بتاخد الامر على انه مسلم بيه، فبتوقف تطور وتشافي ويعني البني ادم عايش بالامل. تخيل انسان عنده مرض خطير وراح للدكتور قال له ما تقلقش، انت ما فيكش حاجه، انت زي الفل، انت بس هتاخد البرشامه الفلانيه ولا الدواء الفلاني ولا تمشي على الاشعه الفلانيه ولا بتاع، بيطلع نفسيته زي الفل وممكن يتشافى ويتعافى رغم ان هو على درجه وحشه جدا من المرض، والعكس صحيح. فانا عايزه اقول ايه؟ ان مفيش حاجه في الدنيا، في الواقع، في الارض مسلم بيها. دايما نسأل ربنا ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله. اما تقفل معاك اسأله ايه يا رب الموضوع ده اخره ايه، كبيره ايه؟ طيب هو كده صح مفيش؟ لا هو في اكتر، وهو محسن.
واتبع ملة إبراهيم حنيفة، كان بطريقة إبراهيم. مفيش حاجة في الدنيا أكبر عنده من ربنا. دايما الله أكبر من كلام الدكاترة، أكبر من كلام الناس، من المعتقدات، من العادات، من التقاليد. الصح صح، الصح صح، والصح عمره ما يبقى أبدا إلا على مقياس الله. كل شيء في الدنيا قابل إنه يبقى صح ويبقى غلط، يبقى سليم ومش سليم. اما اللي عند ربنا هو دايما سليم، هو دايما صح. اوصل له ازاي؟ اسال الله. واتبع مله ابراهيم حنيفه كما سال ابراهيم وطريقه ابراهيم. واتخذ الله ابراهيم خليلا، فاستحق ابراهيم بطريقته دي ان عمره ما كبر حد على ربنا، ان هو يبقى خليل الله. واتخذ الله ابراهيم خليلا، هو كان يستحق هذه المكانة. النبي الوحيد اللي ربنا ذكره في القرآن بهذه الصفة، واتخذ الله إبراهيم خليلا، لأن إبراهيم كان فيه الصفة دي، وربنا زكاه في القرآن وأثنى عليه في القرآن بسبب ده، إن إبراهيم الله رقم واحد بالنسبة له. كل ما يتقال له حاجة أو يتوصف له شيء أو يتقال له ده آباءنا وأجدادنا وعاداتنا وتقاليدنا، يقول الله، ويجري. دايما كان عنده بالفطرة، يرجع للفطرة ويشوف الفطرة بتقول ايه، ويشوف ربنا بيقول ايه، ويسأله بقلبه بعيدا عن كل شيء. واسأل قلبك واستفت قلبك ولو أفتاك الناس وأفتوك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.